Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours de français de la 6e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une production de l'écrit intitulée Compléter les bulles d'une bande dessinée à caractère narratif. Donc on passe à la page 56. Donc nous avons هنايا واحد la bande dessinée غادي نكتشفوها ونشوفوا مناش كتكون هاد لا بون ديسيني. دونك هاد لا بون ديسيني كتكون 4 بول باردون 4 فينيت، وهنايا كل فينيت فيها دي بول، وهادو دو بيرسوناج كي بار اونتر او. دونك هنا غادي نقراو هاد لا بون ديسيني ومن بعد غادي ندوزو جو مونطرين اي جو برودوي. دونك دابا غتكلم هاد البنت وغادي تقول tu sais qu'on a organisé une collecte de fournitures scolaires hier. واش عارف بأننا البارح جمعنا يعني أدوات مدرسية ومكتبية مدرسية البارح؟ دونك هذا غادي يجاوب نو، لا. je ne sais pas، لا ما عارفش. j'étais à la campagne، إذن كنت في لا كومباني في البادية. raconte-moi، عاود ليا. qu'est-ce que vous avez fait au juste، يعني شنو درتو بالضبط. دونك on a préparé des cartables، وجدنا 10 ديال لي كارطابل، 10 المحفظات pour des enfants nécessiteux، التلاميذ محتاجين. دونك la troisième vignette، super، يعني جيد. comment avez-vous organisé ce geste de solidarité، كيفاش نظمتو هاد السلوك ديال التضامن. Donc, on a demandé aux parents de contribuer à cette collecte. إذن طلبنا من الآباء أنهم يساهموا في هاد الجمع ديال les fournitures. Et après، ومن بعد، les enfants sont arrivés le samedi pour récupérer leur cartable. إذن والتلاميذ جاو نهار السبت وخداو لي كارطابل نتاعهم. دونك هذا هو هذه لا بون ديسيني. إذن غادي نمشيو لجو مونطرين. sur mon cahier j'écris une bande dessinée en utilisant les paroles suivantes. إذن هنايا عندنا دي بارول، هنا كل بول عندنا هنايا دو بيرسوناج، لا بيرسوناج كطرح لا كيسيون، لا بيرسوناج كتجاوب ثم هكذا. إذن شحال عندنا ديال لي فينيات؟ غنديرو 4 ديال لي فينيات بحال هادي و8 ديال لي بول. دونك وغادي دونك بحال هكا. دونك هادي لا بروميير فينيات، لا دوزيام، لا تروازيام، لا كاتريام. هنا غنعتبرو اكس هو، دونك هنا الا بغيتو ديرو اون فوتو، دونك اكس كي بوز لا كيسيون، و ايكغيك اون بيرسوناج كي ريبون او كيسيون. دونك هذا سي ان اكزامبل ديال كومون كريي. دابا هنا يعني كيعودو المتعلم انه يصاوب واحد لا بون ديسيني. دونك غادي نقراو هاد لا بون ديسيني هادي اللي صايبناها. دونك لا كيسيون الاولى، كو ديتون سور لي بيديمي. دونك شنو نقدروا نقولوا على الوباء؟ on dit qu'on doit commencer le confinement pour éviter la contamination، يعني خصنا نبداو الحجر الصحي باش نتفاداو العدوى نتاع الوباء. Donc la deuxième vignette، est-ce qu'on peut sortir، واش نقدروا نخرجوا؟ oui mais en respectant le protocole، نخرجوا ولكن نحترموا بروتوكول الصحي. qu'est-ce qu'un protocole médical، وشنو هو واحد البروتوكول صحي؟ il faut porter un masque، يعني خصك دير الكمامة. respecter la distance، احترم المسافة. et se laver les mains. دونك هنايا كاين واحد النقص، ما درتش لا كوبي مزيان. دونك هنا laver les mains avec le savon. دونك إلا رجعنا نلقاو هنا laver les mains avec du savon، يعني تغسل يديك بالماء والصابون. دونك هنا les mains
avec du savon. Donc la question suivante, est-ce qu'on peut voyager? Oui, mais il faut une attestation pour le motif de déplacement. Donc يمكن نسافروا ولكن لا بد من واحد الورقة واحد الشهادة ديال التنقل. Donc غادي نمشيو je produis, je complète les bulles de cette bande dessinée. Donc في هاد لا بون ديسيني كاين واحد لا بتيت ايرور جو كخوا. دابا هاد لا بون انا علاش اجلت هاد الصفحة يعني نورمالمون ما درتهاش في وقتها الاخر لان هنايا الشخصيات هاد الشخصية جو كخوا خصها تكون هنا وهاد الشخصية خصها تكون هنا. هذا هو اللي بان لي انا البروبليم. دونك هنايا هذا جواب dimanche dernier j'ai assisté à un événement très important. دابا هنايا هذا اللي خصو يقول هادشي. هذا خصو يقول هادشي لانه هو اللي كيتكلم على علاش لانه هو اللي كيتكلم على الفيلاج هو اللي كيتكلم على ليفينمون. ما يمكنش هو يبوزي لا كيسيون هنايا. دونك هذا هو البروبليم وهذا خصو يبوزي لا كيسيون. دونك هذا لا كيسيون مثلا اللي يقدر يقول شنو يقدر يقول هو اللي غادي يجبد ليه هذا الموضوع هذا. مثلا يقدر يقول ليه اتو ديجا مثلا يقدر يقول ليه اتو ديجا assisté as-tu déjà assisté ou bien participé à un événement de solidarité مثلا. دونك دابا هذا مول هذا الخضر هو مول النظر هو اللي خصو يطرح السؤال. هذا غادي يقول له dimanche dernier j'ai assisté à un événement important. من بعد هذا غادي يعاود يبوزي لا كيسيون. مني هذا غادي يقول ليه بان جي اسيستي غايقول له او اتي يقول له فين هادشي او اتي اسيستي او اتي اسيستي cet événement. فين حضرتي لهاد ليفينمون؟ غادي يقول ليه à la campagne du village où habitent mes grands-parents. إذن غادي يقول ليه بأنه فين كاين الوالدين تاعي. دونك هذا عاوتاني غادي يبوزي لا كيسيون من جديد. غادي يقول ليه مثلا qui a participé dans cet événement. qui a شكون اللي شارك qui a participé à cet événement. إلا كاين شي نموذج آخر دونك أنا هذا هو الاجتهاد ديالي. بالنسبة غادي يقول les habitants du village ont tous participé aux travaux de réhabilitation de la route qui mène au souk. دونك صايبوا الطريق اللي كتأدي إلى السوق. دونك هذا كل ما يتعلق بهاد لا سايونس ديال لا برودكسيون دو ليكري. compléter les bulles d'une bande dessinée à caractère narratif. Mais parcours de français 6e année primaire.